بسم الله الرحمن الرحيم. وأما بنعمة ربك فحدث. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ألم نشرح لك صدرك. الله الله. وأما بنعمة ربك فحدث. ألم نشرح لك صدرك. لا وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك. ما شاء الله. نعرة التكبير، نعرة التكبير، نعرة التكبير. القارئ المقري شيخ الهنداوي. ووضعنا عنك وزرك. ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. الله الله. فإن مع العسر يسرا. الله الله. فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا.
فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله. لا ما شاء الله. الله يفتح عليك. لا اقرأ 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 باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الله الله ما شاء الله ما شاء الله. الله يفتح عليك. صدق. صدق الله